السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بما اننا كنا بنتكلم عن الميكانيكال سيل، فقلنا ناخد مثال صغير كده ينفع كل الناس، مش شرط اللي شغالين في الصناعة. هو كل حاجة في الصناعة. طب انا عندنا موتور مية في بيتنا اسمه كالبيدا مثلا، او لينز، او ايا يكن الشكل او الاسم، كلهم شكل واحد في الاخر. ما هو ترومبة زي بتاعة الصناعة بالظبط، بس بسيطة شوية. طب انا عايز اغير لها ميكانيكال سيل. يعني ايه ميكانيكال سيل؟ يعني انا هشغل الموتور، شغلته والمية كانت قطعة وسخن. ايه اللي سخنه؟ اللي سخنه احنا قلنا الميكانيكال سيل بيحتاج تبريد. السطحين اللي بيلامسوا بعض بيحتاجوا ان يبقى في ما بينهم شويه سائل يبردهم. بما ان الميه حضرتك كانت قطعه، فالموتور ده اشتغل له نص ساعه من غير ميه، فبناء عليه السطحين دول اشتغلوا من غير ميه، او الميه اللي جواهم سخنت فاتبخرت، فالسطحين دول اتحرقوا. يبقى انا عايز اغير الصلبه والكربونه اللي هم السطحين. طبعا الاستعمال المنزلي ده رخيص جدا، هتلاقيه بسعر رخيص قوي، تنزل تشتريهم. طب ادي الموتور قدامنا اهو، ادي السحب وادي الطرد وادي الموتور راكب فيه. فين الميكانيكال سيل بتاعنا ده؟ تعالوا نشوف كده. الميكانيكال سيل ده جوه فين؟ ما بين العلبه اللي قدام اللي عليها اللي فيها فتحه الطرد دي، وما بين الموتور في الحته اللي في النص ده هنلاقيه بينزل ميه. طيب اول حاجه معانا عده كده جميله صغيره، شنطه عده فيها شويه مفاتيح. نبدا نفك الاربع مسامير اللي احنا شايفينهم دول، اللي رابطين الكيسنج او العلبه بتاعه الميه بالموتور اهو. اول حاجه فك الاربع مسامير دول اللي الراجل بيفكهم دول. تمام. عشان اطلع ايه؟ عشان اطلع الكيسنج اللي احنا شاورنا عليه اهو. فكينا ده فكينا ده فكينا ده، وفي واحد رابع مش شايفينه. طلعنا دي اول حاجه. يبقى كده طلعنا الكيسنج اول حاجه. بخبطه صغيره كده بحته خشبه هتلاقيه لازق، هتدق عليه بالراحه هيطلع. جميل. طلعنا بره. هنبص قدامنا هنلاقي المروحه اللي قدامنا دي، وفي قدامها صامولة. طيب المروحة دي لما العمود بيلففها فهي بتزق المية. يبقى معنى كده ان انا لما اجي افك الصامولة ده العمود هيلف فالمروحة تلف معاه. فاقوم امسك عندي بنسة، امسك بيها المروحة كويس زي ما احنا اللي شايفينها، البنسة الحمراء دي، او مفتاح وزنه جامد بس من غير ما اشد على قدام. انا بمسك بس عشان ما تلفش، واجيب مفتاح وابتدي افك الصاموله اللي الراجل بيفكها دي. يبقى انا اهو افك الصاموله ازاي؟ هفك المسمار ده وانا ماسك من الناحيه التانية. طيب افك ازاي؟ خلي بالك الصاموله دي دايما بتبقى اتجاه رباطها مع اتجاه دوران الترومبه. يعني الترومبه وهي بتلف بتزود رباط الصاموله. يبقى اما انا اجي هفك ازاي؟ هفك عكس اتجاه الصاموله، الدوران. طيب بمفتاحين من ورا كده او مفكين، واعمل قرصة في ظهر المروحة ما بينها وما بين جسم اللي وراها، فتبدأ تطلع بالراحة، واحدة يمين واحدة شمال. بلاش نضغط، مش محتاجة لا دق لا دق ولا أي حاجة. واحدة يمين واحدة شمال بس كده، زحزحة لحد ما تطلع. تمام. طلعت. لأن خد بالك ممكن يكون تحتيها صدى. شلت المروحة أهو عن طريق الاتنين دول، طلعتها. هبص تحت المروحة على طول بعد ما اشيلها، هلاقي كان مثبتها في العمود خابور. عبارة عن ايه؟ حتة مسمار مربعة كده شكلها، القطاع بتاعها مربع وطولها مثلا حوالي 2 او 3 سم، اللي انا بشيلها بالبنسه دي. يبقى اشيل الخابور اللي كان تحت المروحه بالظبط، اشيله بالراحه اهو. شيلته. بعدين يبقى فاضل عندي، شايفين بعد ما شيلته هيبقى في وراه سوسته؟ شايفين السوسته دي؟ طيب فاضل ايه؟ فاضل كده الجسم اللي شايل اللي ما بين الوصله اللي ما بين الموتور وكان ما بين الكيسنج اللي هو ظهر الكيسنج، وفي السوسته والميكانيكال سين. نفك الاربع مسامير دول، ادي واحد اتنين تلاتة اربعة، فكيناهم. اجي اشيل ايه بقى؟ لما اجي اشيل كده هشيل السوسته بالميكانيكال سيل بالجزء ده اهو. هشيله كده، هيطلع معايا كله. طلع معايا. هلاقي تحته ايه؟ لو الميكانيكال سيل ده بيسرب بقاله فتره طويله، هلاقي فيه كميه صدى محترمه في ظهر الميكانيكال سيل ده وتحت العمود، اللي هو اللي احنا شايفينها اسود واللي وراها بني. الاسود ده اللي تحت الميكانيكال سيل، لان دي وسخه الميه عندنا لو انت بتسحب من الدور الارضي طبعا، وده اكيد الميه مبتبقاش نظيفه. واللي في ظهرها ده الصدى اللي هو الرمادي ده، البني ده هو الصدى نتيجه تسريب ميكانيكال سيل. طيب انضف كويس قوي، بيبقى معايا صنفره ناعمه، بلاش خشنه، صنفره ناعمه خالص، وابدا اصنفر واغسل واصنفر واغسل بميه. طيب
بعد كده نضفت الجسم، نضفت الكلام ده، ابدا ارجع الجسم باربع مسامير اللي فكيتهم اخر مره دول، بعد ما نضفت العمود كله من اوله لاخره واطمنت انه نضيف خالص لحد الموتور. ارجع دول لوحدهم تاني واربطهم. طيب هكون انا اشتريت من المحل اللي قدامنا ده الميكانيكال سيل، اللي هو عباره عن ايه؟ سوسته، وراكب في السوسته طبق، والطبق فيه حته سيراميك بيضه، اللي هي ده الجزء المتحرك بتاع الميكانيكال سيل، واللي هو الناشف اللي ممكن نسميه الصلبه. وبعدين هنلاقي قصاده حته تانية، اللي هي التانية اللي على الشمال دي، الحته السوداء اللي هي الكربونه. يبقى دي صلبه وكربونه وسوسته. طيب دول اللي انا اشتريتهم من المحل. بجيبهم ازاي؟ باخد اللي عندي اجيب زيه بالظبط، او باخد مقاس العمود اروح اجيب زيه. تمام؟ يبقى ده الميكانيكال سيل. خدوا بالكم احنا شرحنا الاجزاء دي بالتفصيل في الفيديوهات اللي قبل كده، وظيفه كل واحد. طيب نوع السبرينج اللي هنا ايه؟ السوسته اللي هنا دي لو رجعنا الفيديوهات هنعرف ان السوسته دي سوسته سنجل سوسته، يعني سوسته واحده بس، مش مالتي سبرينج. طيب شفت بقى التركيب ازاي؟ اول حاجه احط الحته السوداء. الحته السوداء طب ليها اتجاه؟ اه، السطح الناعم قوي اللي ما فيهوش كاوتش هيبقى ناحيه بره، يبقى انا بدخل جو الاول السطح اللي فيه الكاوتش لجوه، وافضل هلاقيه تقيل شويه على العمود، هزق بس بالراحه وبايديا الاثنين، بصبعين، باربع صوابع بايديا الاثنين، بحيث ان انا ازحزحه يمين وشمال لحد ما يقعد مكانه. يبقى انا اول حاجه حطيت الكربون. تمام؟ اوعى ايدك تيجي على السطح ده، او تيجي عليه خبطه، او تيجي عليه صنفره، او يجي عليه شويه رمله، او اي حاجه مش نظيفه، خرقه مش نظيفه، هتجرحه وهتسرب منك. طيب بعد كده اجيب السوسته واخلي السطح الابيض اللي هو السطح الشكل المرايه التاني اللي هو لونه ابيض هو اللي يخش الاول. يبقى هناك انا حطيت الكاوتش الاول وخليت السطح الكربون هو اللي في الاخر، وهنا العكس، حطيت السطح الابيض الاول والسوسته ورا، هما طبعا بيخشوا ورا بعض. ازقه لحد فين؟ ازقه لحد ما يلمسوا بعض. ما هو ركبته. طب عشان اطمن انهم قعدوا اعمل ايه؟ اجيب حته ماسوره صغيره كده وازقه جامد لحد ما اطمن ان هم قعدوا الاثنين مع بعض. حته ماسوره وازقه لحد ما الاثنين قعدوا مع بعض واطمنتم ان لمسوا بعض. جميل كده. طيب فاكرين الخابور اللي كنا شلناه من تحت المروحه؟ اجيب حته شحم واحط عليه واقعده في مكانه تاني. لما اقعده في مكانه تاني هو هيزق السوسته بتاعتي ويقعدها ورا. طيب خد بالك احط عليه حته شحم من فوق ومن تحت وابيته كويس، ابيته كويس. طيب اجيب بقى المروحه واحط عليها برده من جوه حته شحم صغنطوطه قوي. لو احنا في اكل في عشان دي ميه شرب ممكن نحط فازلين، ممكن نحط اي كريم شعر، اي حاجه بس تمشي تخليهم يتزحلقوا على بعض. احط المروحه لحد ما تقعد على الخابور كويس بالايد، قعدت ازقها جامد واطمن ان في سوسته في ظهرها، يعني لما ازقها بترجع، ازقها بترجع، اللي هي دي ايه؟ دي ضغطه السوسته اللي ورا. وبعدين اجيب الصاموله اللي احنا كنا فكيناها وامسك المروحه برضو واربط عكس ما انا فكيت المره اللي فاتت. تمام؟ احنا قلنا ان اتجاه دوران المروحه بيزود رباط الصاموله دي، يعني عمرها ما هتفك. تمام؟ ربطت الصاموله. جميل. فاضل لي ايه؟ بيبقى في اورنج ما بين نصين بتوع الكيسنج، او بيبقى جوان احطه تاني مكانه اهو. هنا ممكن يكون جوان ممكن يكون اورنج على حسب اللي عندك، احطه هنا في المكان ده. وبعدين هعمل ايه؟ هنا بأمن رباط على المروحه عشان اطمن اخر مره انها تمام سليمه ومربوطه كويس، عشان لو فكت هتزعلنا كتير. وبعدين الف الترومبه بايدي قبل ما اقفل، اطمن انها بتلف بالايد سهله وناعمه وما فيهاش اي صوت. اقفل العلبه الاخيره الجوجع بتاعها او الكيسنج بالاربع مسامير اللي قلنا عليهم اللي هم كانوا في الظهر. وخلاص كده الترومبه بتاعتنا جاهزه ان انا اروح احطها في مكانها واوصل عليها سحب وطرد واشغلها. نطمن قبل ما نشغلها ان احنا حضرناها كويس ان فيها ميه، والا الميكانيكال سيل هيتحرق تاني مننا. شكرا.